الفصل 16. رقصة الأجيال. بالنظر إلى المعلومات الواردة في الفصول السابقة، قد يبدو الأمر كما لو أن اللوم يقع على الأبوين في التطور اللاحق للمرض في نسلهما. يتعارض مثل هذا الاستنتاج تماما مع ما أقصده، ولا يتوافق إطلاقا مع الأدلة العلمية. لا تجسد أساليب التربية درجات أكبر أو أقل من الحب في قلب الأم والأب، إذ ثمة عوامل عادية أخرى تلعب دورا. إن محبة الوالدين لا حدود لها، وذلك لسبب عملي للغاية، وهو أن الرعاية الإيثارية للصغار متأصلة في جهاز التعلق الموجود في أدمغة الثدييات. إذا كانت مشاعر الحب لدى أحد الأبوين متقلصة، فذلك لأنه قد عانى هو نفسه جرحا عميقا. في عملي مع مدمن المخدرات في الجانب الشرقي من وسط مدينة فانكوفر، عالجت العديد من الرجال والنساء من مدمني المخدرات، وعلى الرغم من تحجرهم مع سجلاتهم الإجرامية وسعيهم الدؤوب وراء المخدرات وإصابتهم بفيروس نقص المناعة البشرية وحياتهم المرهقة والمهشمة اجتماعيا، فإن الألم الأعمق الذي يعانونه جميعا يتعلق بالأطفال الذين هجروهم أو الذين أخذوا منهم، وقد تعرضوا هم أنفسهم بلا استثناء لسوء المعاملة أو الهجر في مرحلة الطفولة. عندما تفشل التربية في منح الطفل القبول غير المشروط، فذلك بسبب حقيقة أن الطفل يتلقى حب الأبوين ليس بالطريقة التي يتمناها الأبوان، وإنما بالطريقة التي تنعكس من خلال شخصياتهما. إذا كانت الأم تعاني ضغطا نفسيا أو قلقا عالقا أو انفعالا ناتجا عن احتياجات عاطفية غير ملباة، فسوف يجد الطفل على الأرجح نفسه في حالة من الهجر عن قرب، بغض النظر عن نيات الأم. العديد من توجهاتنا واستجاباتنا التربوية لها علاقة بتجاربنا نحن كأطفال، شئنا ذلك أم أبينا، وتتضح هذه الأنماط التربوية التي تعكس ما برمج عليه الأبوان في الطفولة من مراقبة الحيوانات ومن الدراسات النفسية المتطورة للبشر. تعد قرود الريص أحد الأنواع المفضلة لدى الباحثين النفسيين لصغر حجمها النسبي وسهولة رعايتها، وقد وجد أن 20% من قصيع هذه القرود أشبه بمفاعلات عالية الحرارة، حيث يكونون أكثر عرضة من البقية لإظهار سلوكيات اكتئابية عند الانفصال عن الأم، فضلاً عن تنشيط أكبر وأطول أمداً للمحور الوطائي النخامي الكظري، وإثارة مبالغ فيها للجهاز العصبي السمباثوي، وقمع أعمق لنشاط المناعة. أما في البشر فيمكننا وصف الأشخاص من هذا النوع بأنهم شديد الحساسية ومتقلب المزاج، ومثل نظائرهم من البشر تميل هذه القرود إلى الهبوط إلى قاع التسلسل الهرمي الاجتماعي، ويشابههم نسلهم في السلوك والتحسس والوضع الاجتماعي. وكشفت البحوث أن المصير المحتوم للحيوان المتحسس أمكن وقفه بتغيير البيئة، وانتقلت التغييرات الإيجابية إلى الأجيال المستقبلية. فعندما تربت هذه الحيوانات مع أمهات قادرات على منح عناية خاصة، لم يظهروا أي علامة على الاضطراب السلوكي المعتاد، بدلاً من ذلك أظهروا علامات على تطور سلوكي مبكر، وارتقوا إلى قمة التسلسل الهرمي عند البلوغ. أما الإناث فقد تبنينا أسلوب الأمومة النموذجي لأمهاتهم القادرات على منح العناية الخاصة. ولا تدور هذه الدراسات حول سلوكيات مكتسبة بالمعنى الضيق للكلمة. إن أوجه التشابه بين الأبوين والطفل في نهج التربية لا يعكس في الغالب التعلم المعرفي، لا في الحيوانات ولا في الإنسان،
إن انتقال سوء التربية عبر الأجيال هو في الغالب مسألة تطور فسيولوجي عن كيف تبرمج الدوائر الحوفية للمخ في مرحلة الطفولة، وكيف تتأسس الروابط داخل نظام BNI الفائق. فكما ناقشنا في الفصل السابق، يتطور المخ العاطفي للطفل تحت تأثير المخ العاطفي للوالدين. لا يتعلم الطفل أساليب تربية أمه وأبيه عن طريق التقليد، وإن حدث ذلك فإنما يحدث في أضيق الحدود. أما التأثير الأكبر على أسلوب تربية الطفل في المستقبل فيرجع إلى تطور دوائره العاطفية والتعلقية في سياق علاقته بأبويه، والشيء نفسه ينطبق على تطور جهاز استجابة الضغط النفسي لدى الطفل. ثمة تجربة مثيرة أجريت على الحيوانات توضح هذه الفكرة، تسمى المهدئات مثل الفوليوم والإتيبان إلى فئة من العقاقير تسمى البنزوديزيبينات، وشأنها شأن جميع المواد الدوائية التي تؤثر في وظائف المخ. فإن هذه المهدئات تعمل بسبب وجود مستقبلات في مناطق معينة بالمخ صممت لتلقي مهدئات طبيعية مماثلة تصنع داخل المخ نفسه. اللوزة المخية، وهي بنية على شكل حبة لوز في الفص الصدغي بالمخ، هي إحدى المنظمات الرئيسية لاستجابة الخوف والقلق، وهي مزودة بمستقبلات البنزوديازيبين الطبيعية التي تهدئ عند تنشيطها ردود أفعالنا المذعورة. وقد وجد أن اللوزة تحتوي على قدر أكبر من مستقبلات البنزوديازيبين في الفئران البالغة التي لعقتها أمهاتها ونظفتها، مقارنة بالفئران البالغة التي تلقت رعاية أقل. لقد أثرت رعاية الأم في مرحلة الطفولة على فسيولوجيا تنظيم القلق في مخ البالغ، ولم تفسر العوامل الوراثية هذه الاختلافات. على الرغم من أن التطور النفسي في الإنسان أكثر تعقيداً منه في الحيوانات، فإن انتقال السلوك التربوي والضغط النفسي بين الأجيال يظل القاعدة العامة، إنه مشابه لتطور استجابة الضغط النفسي لدى الطفل. كما كتبت مجموعة من الباحثين الكنديين، تعمل رعاية الأم خلال مرحلة الطفولة على برمجة الاستجابات السلوكية للضغط النفسي في النسل عن طريق تغيير تطور الأنظمة العصبية التي تهدئ الخوف. باختصار، من المرجح أن تنجب الأمهات المصابات بالقلق المرضي نسلاً مصاباً بقلق مرضي عبر الأجيال. وضع الباحثون درجات لتقييم جودة الترابط بين الأبوين والطفل. قيست درجات الترابط الأمومي عبر 3 أجيال، بين الأمهات البالغات وأمهاتهن، وبين الأمهات البالغات نفسهن وبناتهن. كانت مقاييس الترابط بين الأمهات والبنات ثابتة عبر الأجيال، وقد وجدت اضطرابات في المحور الوطائي النخامي الكظري وفي إنتاج الكورتيزول في أبناء الناجين من الهولوكوست والذين يعانون اضطراب ما بعد الصدمة. كلما كان اضطراب ما بعد الصدمة لدى الوالدين أكثر حدة، ازداد الخلل في آليات الكورتيزول لدى أطفالهم. ابتكرت ماري إنثورث، وهي زميلة سابقة لجون بولبي وأستاذة علم النفس التنموي في جامعة فريجينيا بشار-لوستيفيل، ابتكرت طريقة لتقييم أنماط التعلق بين الوالدين والطفل وجودته. راقب الباحثون التفاعلات الجارية بين الأم والرضيع في المنزل خلال السنة الأولى من عمر الطفل، وسجلوا انطباعاتهم. ثم أحضر كل من الرضيع والأم إلى المختبر خلال هذه السنة لتجربة قصيرة سميت بالوضع الغريب. في أوقات مختلفة من العملية التي استغرقت 20 دقيقة، وضع الرضيع مع الأم ومع الأم وشخص غريب ومع الغريب فقط، ووحيدا لمدة تصل إلى 3 دقائق. الفكرة
كانت ولا تزال أن فصل طفل لا يتجاوز عمره العام الواحد عن الشخصية المتعلق بها في بيئة غريبة لا بد أن ينشط نظام التعلق لدى الرضيع، ومن ثم يمكن للمرء حينئذ دراسة استجابات الرضيع عند الانفصال وعند لم الشمل. وقد نتج عن مرحلة لم الشمل التقييمات الأكثر نفعًا في هذه التجربة. اتضح أن استجابة الطفل للأم العائدة كانت مبرمجة وفقًا لطريقة تعامل الأم معه خلال السنة الأولى من حياته، فالأطفال الذين تلقوا اهتمامًا متناغمًا من أمهاتهم في المنزل أظهروا علامات افتقاد أمهاتهم عند الانفصال، ورحبوا بأمهاتهم العائدات من خلال بدء الاتصال الجسدي. هدأوا بسهولة وعادوا بسرعة إلى لعبهم العفوي، وسمي هذا بالنمط الآمن. كان هناك أيضًا عدد من الأنماط غير الآمنة أطلق عليها أسماء عدة، من بينها الاجتنابي أو المتردد أو المشوش. لم يعبر الأطفال الاجتنابيون عن حزنهم عند الانفصال عن الأم، وتجنبوا أو تجاهلوا الأم عند لم الشمل. لم يشر هذا السلوك كما لاحظنا إلى اعتماد صادق على الذات، ولكن إلى الاستقلالية الزائفة، كما في مرضى الروماتويد على سبيل المثال، اعتقادهم بأن عليهم الاعتماد على أنفسهم ولا أحد سوى أنفسهم، إذ لم تجدي نفعًا محاولات طلبهم المساعدة من آبائهم. ومع ذلك تعرض هؤلاء الرضع الاجتنابيون إلى الضغط الفسيولوجي عند عودة الأم، كما قيس من خلال تغييرات معدل ضربات القلب. لقد شهد الأطفال المندرجون في الفئات غير الآمنة تربية غير متناغمة في المنزل. لقد تلقوا رسائل ضمنية تشير إلى الغياب العاطفي للأم، أو رسائل متناقضة تشير حينًا إلى التواصل وحينًا أخرى إلى الابتعاد. كان الرضع في عامهم الأول بالفعل يظهرون استجابات للعلاقات من شأنها أن تحدد سمات شخصياتهم وسلوكياتهم في المستقبل. تكررت تجربة الوضع الغريب مئات المرات في العديد من البلاد، وتعد الملاحظات التي أخذت في العام الأول من حياة الطفل مؤشرات دقيقة متقدمة لسلوكه في مرحلة المراهقة، بما في ذلك من سمات مثل النضج العاطفي والعلاقات مع الأقران والأداء الأكاديمي. الأطفال الذين اندرجوا ضمن فئة التعلق الآمن وهم رضع أحرزوا نتائج أفضل في جميع هذه القياسات من الأطفال في فئات التعلق غير الآمن. ومع ذلك، كما يوضح دانيال سيجل في كتابه العقل النامي، فإن الاكتشاف الأهم فيما يتعلق بانتقال طريقة التربية عبر الأجيال هو أن أداء الرضيع في تجربة الوضع الغريب يمكن التنبؤ به بدقة قبل حتى أن يولد الطفل. الأستاذة ماري مين من جامعة كاليفورنيا في بريكلي وإحدى تلاميذ دكتور إنسورس طورت وسيلة دقيقة لتقييم أنماط التعلق بالأبوين في الطفولة لدى الشخص البالغ، ولا ينظر أسلوبها في المقام الأول إلى ما قاله الشخص ردًا على الأسئلة، ولكن إلى الطريقة التي أجاب بها. ذلك أن أنماط الحديث لدى الناس والكلمات الأساسية التي يصادف أن يستخدموها تعد أوصافًا لطفولتهم، ولها مغزى أكثر مما يظنون أنهم يبوحون به عن وعي. لا يعكس المعنى المقصود للكلمات سوى المعتقدات الواعية للمتحدث، والتي غالبًا ما تستبعد منها الذكريات المؤلمة. بيدي أن القصة الحقيقية تروى من خلال أنماط السرد. هل هي طليقة أم متعثرة؟ مفصلة أم تتسم بشح الكلمات؟ متسقة أم متناقضة؟ وهي التي تكشف إلى جانب الزلات الفرويدية عن الكلمات التي لم تقل
وعن عدم الاتساق الظاهر. أطلق على الاختبار الذي وضعته ماري مين اسم مقابلة تقييم التعلق لدى البالغين، وتماما مثلما قيست ردود أفعال الأطفال في الوضع الغريب، أمكن تصنيف روايات البالغين أيضا وفق سطور تعكس درجات الأمان التي اختبروها في تفاعلاتهم المبكرة مع والديهم. وقد اتضح أن مقابلة تقييم التعلق لدى البالغين هي المؤشر الأقوى على الكيفية التي يصبح بها الرضع متعلقين بأبويهم. بكلمات أخرى، ما يكشفه البالغ بلا وعي عن طفولته في أثناء مقابلة التعلق يتنبأ بأنماط التعلق التي سيتبعها مع أطفاله، ومن ثم فإن مقابلات تقييم التعلق التي أجريت مع الآباء قبل ولادة أطفالهم كانت قادرة على التكهن بطريقة تصرف الرضيع بدقة في الوضع الغريب في العام الأول من العمر. وعلاوة على ذلك، عندما توبع هؤلاء الأطفال لعقدين تاليين من الزمن، وجد أن أداءهم في الوضع الغريب تنبأ بدقة بأنماط الحديث لديهم في مقابلة تقييم التعلق لدى البالغين. وعليه فإن الرواية التي يقصها البالغ عن طفولته في مقابلة تقييم التعلق لدى البالغين ستتنبأ في الغالب بالطريقة التي سوف يرعى بها طفله في المستقبل، ومن ثم كيف سيستجيب طفله في عامه الأول للوضع الغريب. وسلوك الطفل في الوضع الغريب سيتكهن بنوع السرد الذي سيلتزم به بدوره في أثناء حديثه عن طفولته بعد 20 عاماً. إن التربية باختصار هي رقصة الأجيال، أيما أثر في أحد الأجيال ولم يحسم أمره بالكامل سوف ينتقل إلى الجيل التالي. عبر لانسمورو الصحفي والكاتب بإيجاز عن الطبيعة متعددة الأجيال للضغط النفسي في كتابه القلب، وهو سرد جميل وموجع لمواجهاته مع الموت التي فرضتها عليه أمراض قلب كادت تودي بحياته. الأجيال صناديق داخل صناديق، داخل عنف أمي تجد صندوقا آخر يحتوي على عنف جدي، وداخل هذا الصندوق أظن لكني لست متأكدا ستجد صندوقا آخر به شيء من الطاقة السوداء الخفية المماثلة، قصص داخل قصص تنحسر بمرور الزمن. ويصبح اللوم فكرة عبثية إذا فهم المرء كيف يمتد تاريخ أسرته إلى أجيال خلت. كتب جون بولبي الطبيب النفسي البريطاني الذي ألقت بحوثه ضوءا علميا على الأهمية الكبرى للتعلق في مرحلتي الرضاعة والطفولة: لن تلبث هذه المعرفة أن تبدد أي رغبة في اعتبار الأب شريرا، فمن نهتم. إذا أدركنا أن الضغط النفسي ينتقل عبر الأجيال سنفهم بصورة أفضل لماذا تتحدث العديد من القصص التي التقيناها في هذا الكتاب عن عائلات بها أجيال من المرضى، أو عن العديد من أفراد الجيل نفسه مصابين بأمراض متباينة على نطاق واسع وغير ذات صلة في الظاهر. بعض الأمثلة العشوائية: ناتالي التصلب المتعدد، كان شقيقها الأكبر مدمنا للكحول ومات بسرطان الحلق، وأختها الصغرى مصابة بالفصام، وأعمامها وعماتها مدمنو للكحول، وكان جدها لأمها مدمنا للكحول، وتوفي زوجها بيل بسبب سرطان الأمعاء، ويعاني ابنها اضطراب نقص الانتباه فرط الحركة ويكافح مع إدمانه المخدرات. فيرونك التصلب المتعدد، تعتقد أن الحمل بها كان عن طريق اغتصاب المحارم، كان جدها لأمها في عائلتها بالتبني مدمنا للكحول، وكانت جدتها لأمها مصابة بمرض الزهايمر في 60 من عمرها. ومن بين مشكلات طبية أخرى
كان أبوها يعاني ارتفاع ضغط الدم المبكر. سو رودريغز: التصلب الجانبي الضموري. توفي والدها بسبب مرض الكبد الكحولي، وماتت إحدى عماتها بسبب تمدد الأوعية الدموية في المخ، وماتت أخرى في حريق منزلي. أن سرطان الثدي: ماتت كل من أمها وجدتها لأمها بسرطان الثدي، ولكن ليس من خلال الانتقال الوراثي، فقد ورثت آنا جين سرطان الثدي من جانب والدها. لديها أختان، إحداهما تعيش مع مدمن للكحول والأخرى مريضة نفسياً. جبريل: تصلب الجلد مع سمات التهاب المفاصل الروماتويدي. كان والداها مدمنين للكحول. خضع شقيقها لعملية استئصال القولون بسبب سرطان الأمعاء، وشخصت شقيقاتها مؤخرا بسرطان الثدي. جاكلين دوبيري: التصلب المتعدد. أصيبت جدتها بصدمة نفسية بعد وفاة أطفال آخرين لها في الوقت الذي ولدت فيه والدتها. توفيت والدة جاكلين مصابة بالسرطان، وأصيب والدها بمرض باركنسون. رونالد ريغن: سرطان القولون. مرض الزهايمر. كان والده وأخوه مدمنين للكحول، وأصيبت زوجته الثانية بسرطان الثدي. ماتت ابنته بسرطان الجلد النقيلي الخبيث. لعل القارئ يتذكر الرسالة الغاضبة من الفصل الأول من طبيبة الروماتيزم ردًا على مقالي عن ماري. كنت اقترحت أن تجارب ماري في الطفولة من سوء المعاملة والهجر قد خلقت نمط تكيف يتمثل في قمعها مشاعرها، وأن تصلب الجلد الذي تعانيه كان في جزء منه نتيجة لهذا التاريخ. أشارت الطبيبة إلى أن تصلب الجلد مرض وراثي، وأن حججي ليست ذات مصداقية. كتبت تقول: هذا العمود له تأثير مضلل على عامة الناس، ويلقي المسؤولية ظلمًا في تصلب الجلد على ضحايا هذا المرض وعائلتهم. يمكننا الآن أن نرى أن إلقاء المسؤولية الذي عنت به اختصاصية أمراض الروماتيزم، إلقاء اللوم، ليس هو القضية. إن القضية الأساسية هي النقل غير المقصود للضغط النفسي والقلق عبر الأجيال. ماتت مريضة أخرى لي تدعى كاتلين بمرض تصلب الجلد. كان تطور مرضها أسرع كثيرا من ماري، إذ توفيت بعد أقل من عام من تشخيصها. لم أتعرف على كاتلين من كثب إلا في الأشهر الأخيرة من حياتها، على الرغم من أنني ولدتها وكنت طبيبة أطفالها. ظلت تذهب إلى طبيبة أنثى لمتابعة مشكلاتها الصحية حتى شخص مرضها بتصلب الجلد. كانت كاتلين ذات روح طيبة ولطيفة، تهتم بالجميع فيما عدا نفسها، مثل ماري. عندما كانت تسأل عن حالها كان يأتي جوابها دائما مصحوبا بابتسامة دافئة خجولة تعمل على حماية مستمعها من الألم الجسدي والعاطفي الذي تعانيه. كانت تحول دفة المحادثة سريعا إلى أي مسألة يهتم بها الطرف الآخر بعيدا عن مشكلاتها الشخصية. لن أنسى آخر محادثة لي مع كاتلين بجانب سريرها في المستشفى. كانت رئتاها وقلبها بالكاد تعمل، وكانت هي على بعد أقل من 24 ساعة من وفاتها. سألتها عن شعورها، فحولت انتباهها على الفور إلي وسألتني عما كان يحدث في حياتي. أجبت بشيء من خيبة الأمل أن العمود الطبي الأسبوعي الذي كنت أكتبه لجريدة محلية قد ألغاه المحررون صباح ذلك اليوم. همست قائلة وقد ارتسم الحزن على وجهها بتعاطف. يا له من أمر مروع بالنسبة إليك، إنك تحبين الكتابة كثيرا. على عتبة الموت بسبب مرض عضال في عمر 42، تاركة 4 أطفال وزوجا، لم تتفوه بكلمة واحدة عن الشعور المروع
الذي لا بد أنها هي نفسها تشعر به. أخبرني زوجها راندي في مقابلة أجريتها معه مؤخرا كان جزءا متأصلا في طبيعتها أن تكون مرحة ومرحبة دائما بغض النظر عما إذا كانت مريضة أو بصحة جيدة. وفقا لما قاله راندي كانت كاتلين تكبت الكثير من العواطف لا سيما عندما تكون مستاءة. كان لديها موضوعان نادرا ما تتحدث عنهما: مرضها العضال وطفولتها. وفي المرات النادرة التي ذكرت فيها طفولتها اكتفت بالحديث عن الأوقات القليلة السعيدة التي مرت بها. من وجهة نظر راندي كانت كل الدلائل تشير إلى أن الأوقات السعيدة في طفولة زوجته كانت قليلة ومتباعدة. كان أبوها رجل أعمال ناجحا ورئيسا قاسيا ومستبدا، كانت كلمته هي القانون. بدا لي أنها تشعر بأن إنجابها كان مصدر إزعاج كبير لوالديها، وأنها جاءت في وقت أبكر مما ينبغي، وأنهما لم يرغبا فيها حقا. ضرب هذا وترا حساسا لدي. كانت كاتلين من أشد المدافعين عن مناهضة الإجهاض، ولكنها لم تكن من النوع العدائي أو الساخط. كانت تعرف أنني أؤيد حق المرأة في تقرير ما إذا كانت ستواصل حملها أو ستجهضه. ونظرا إلى أننا كنا نتمتع باحترام متبادل، فقد كتبت لي ذات مرة تحثني على التوقف عن إحالة المرضى إلى عيادات الإجهاض. قالت لي في تلك الرسالة: لو كان الإجهاض قانونيا في الوقت الذي كنت فيه جنينا لتعرضت للإجهاض. كان لديها كما قال راندي شعور عميق بأنها غير مرغوبة. في أواخر مرض كاتلين وفقا لرواية راندي وقع حادث جعل دموعه تنهمر. كنا جالسين هنا في المطبخ مع كل تلك الحبوب التي يفترض بها تناولها. شعرت بالتعاسة، أجهشت بالبكاء فجأة وقالت: ليت لي أما. وكانت أمها تعيش على بعد بضعة مبان فحسب. لم تكونا مقربتين عاطفيا بما يكفي لأن تحضر أمها وتواسيها وتساعدها أو تحوطها بذراعيها. كانت لدينا مدبرة منزل في ذلك الوقت، كانت هناك تنظف الثلاجة، وشعرت بتأثر شديد لدرجة أنها جاءت واحتضنت كاتلين. جال بخاطري كم من العار أن تتعاطف معها هذه المرأة التي بالكاد تعرفها أكثر من أمها. لكني لا أريد أن ألوم الأبوين أيضا. عندما تنظر إلى تاريخ عائلتها حسنا، هجر والد أمها عائلته عندما كانت فتاة صغيرة، لم تحظى بأب، وكان على أمها جادة كاتلين أن تكافح بمفردها تماما. تأكدت وجهة نظر راندي عن عائلة كاتلين في مقابلة لاحقة أجريتها مع شقيقها الذي قال: لم يكن لدينا الكثير من الدعم العاطفي والحب في العائلة. كان والدنا لئيما معنا، وكانت أمنا خائفة. أمي امرأة لطيفة للغاية، امرأة عظيمة، لكنها لا تتعامل مع المشكلات أبدا. وقال: كان والدي مجرد رجل متسلط. لم يكن عمرنا يتعدى 5 أو 6 سنوات على ما أذكر عندما كان يرسلنا إلى القبو في كل يوم سبت لننظف. لم يكن مسموحا لنا بالصعود حتى ننتهي، وبينما نحن في القبو كان علينا أن نلمع أحذية أبي العسكرية، كان لابد أن تبرق. قال شقيق كاتلين: إنها كانت روحا رقيقة، لكن بالنسبة إلى أبيها كانت مجرد غبية. وحقيقة أنها ذهبت إلى الجامعة كانت تزعجه، لم يحترم أي شيء فعلته. كانت قد انضمت إلى رابطة مناصرة للرضاعة الطبيعية. سخر والدي من ذلك قائلا: إلى متى ستستمر في إرضاع أطفالها إلى أن يصبحوا مراهقين؟ بعد تحمل سنوات من الشعور بالخضوع حتى وهو بالغ، قطع هذا الأخ أخيرا علاقته بوالده. قال: كانت كاتلين قلقة للغاية،
لأنني أخرجت نفسي من العائلة. لم تستطع أن تفهم لماذا فعلت ذلك. حاولت أن أخبرها أن هذا أفضل شيء بالنسبة إلي، وأنني صرت شخصا أفضل بسبب ذلك. لم تفهم الأمر. بكى شقيق كاتلين أيضا وهو يروي حادثة مماثلة لتلك التي رواها راندي. قالت كاتلين لزوجتي وهي على فراش الموت في اليوم الذي سبق وفاتها: كم هي قاسية تلك الذكرى. كانت زوجتي جالسة بجوارها وممسكة بيدها، وقالت كاتلين: أتمنى لو كان لدي أم مثلك. ليست لدي أم. أحسبها كانت تقصد فكرة وجود أم، لكن أمي لم تكن أمًا صالحة، لم تكن محبة. كشف الأخ أيضًا عن تفاصيل في تاريخ العائلة، والتي أثبتت مرة أخرى طبيعة المعاناة متعددة الأجيال. كانت صدمة لكاتلين وشقيقها أن يعرفا حقيقة ما حدث مع جدهما. أخبرهما العم الذي حضر جنازة جدة كاتلين أن الجد لم يمت عندما كانت أم كاتلين طفلة صغيرة حسب قصة العائلة، لكنه هجر زوجته ثم طلقها لاحقا. طوال حياتهما قيل لكاتلين وشقيقها إن جدهما توفى فجأة. عندما سألنا أمي عما حدث لأبيها كانت تقول دائما: لقد مات عندما كنت في 7 من عمري بسبب نوبة قلبية. وأعطتنا جدتي الإجابة نفسها. كنا مستائين بشدة لأن تلك المرأة كانت جدتنا التي أحببناها واعتبرناها قدوة. معرفة الحقيقة كانت لتعني الكثير لنا ولعلاقتنا بها، ولكن هكذا كان الحال دائما في عائلتنا. لا نتحدث عن القضايا الشائكة وإنما نخفيها. إن أكاذيب كهذه مهما كان القصد منها بريئا لا تحمي الطفل أبدا من الألم. في داخلنا شيء يعلم حين نتعرض للكذب، حتى وإن لم يصل هذا الإدراك قط إلى الوعي. أن يكذب عليك أحدهم يعني أنه استبعدك. إنه يولد قلقا من الإقصاء والرفض. وفي حالة كاتلين يحتمل أنه قد عزز فحسب انطباعها بأنها غير مرغوبة، الانطباع الذي نبع من قسوة والدها والغياب العاطفي لوالدتها. قبل أقل من عام من ظهور تصلب الجلد عانت كاتلين رفضا كبيرا على يد عائلتها مرتبطا باستبعادها من أعمال العائلة. يقول شقيقها: لم تكن أختي في الحسبان قط، ولم يبدو الأمر غير طبيعي حينئذ. شعرت كاتلين بجرح عميق من الرفض المتصور. لم تطلع أي أحد على الأمر باستثناء شقيقها قبل وفاتها بفترة قصيرة، وواصلت تأكيدها على أنه أي الأخ يجب أن يعود إلى الأسرة. لقد شعرت أن مهمتها وواجبها أن تعيد الأمور إلى نصابها الصحيح. هذا هو الشيء الوحيد الذي تفعله كاتلين محاولة تحسين الأمور. أسند لكاتلين دور معين في النظام الأسري، وهو الدور الذي أورثته لها أجيال من تاريخ العائلة. حرمت والدتها من الأبوة والأمومة في سن مبكرة، بفرض أن بوسعنا أن نخمن أن مشكلات الأسرة لم تبدأ منذ اللحظة التي تخلى فيها الجد عن زوجته وأطفاله. ويسعنا أن نتيقن بالقدر ذاته من أن الأبوة القاسية لوالد كاتلين كانت وليدة طفولته المضطربة. لقد أدى مزيج من الاحتياجات العاطفية العديدة غير الملباة لوالديها إلى يأس كاتلين من جعل نفسها محبوبة، وأعدها لدور الراعية الطيبة الرقيقة عديمة الشكوى، والتي لا تغضب أبدا ولا تدافع عن نفسها أبدا. هكذا تصبح استجابات الطفل التأقلمية لمطالب الأبوين المتصورة سمات شخصية إذا تكررت كثيرا بما فيه الكفاية. تبنت كاتلين دورها
الذي كلفت به بنجاح، ولكن على حساب صحتها. كان الثمن هو حياة كاملة من الضغط النفسي. انتهى دورها وحياتها بمرض مناعة ذاتية فتك بها سريعا خلال عام واحد من واقعة رفض عميق لم تعد تحوز القوة اللازمة للتعامل معها. طور هانز سيلي مؤسس بحوث الضغط النفسي مفهوم طاقة التأقلم. يبدو الأمر كما لو أن لدينا مخزونا خفيا من القدرة على التأقلم أو طاقة التأقلم في جميع أنحاء الجسم، فقط عندما تستهلك كل قدراتنا على التأقلم سيتبع ذلك استنزاف عام لا رجعة فيه وموت. الشيخوخة بالطبع هي العملية الطبيعية التي يستنفد من خلالها مخزون طاقة التأقلم، لكن الضغط الفسيولوجي يسبب الشيخوخة أيضا. يسلم الناس بها لغويا عندما يتكلمون عن حدوث الشيخوخة بين عشية وضحاها. طوال الحياة صرفت الكثير من طاقة التأقلم لدى كاتلين بعيدا من الرعاية الذاتية اتجاه رعاية الآخرين. حددت ديناميكيات الأسرة وظيفتها خلال طفولتها. بحلول الوقت الذي أصابها فيه المرض كانت طاقتها قد نفدت. يعتبر مفهوم التأقلمية أمرا محوريا في أي فهم للضغط النفسي والصحة والمرض. التأقلمية هي القدرة على الاستجابة للضغوط الخارجية بمرونة وإبداع وبلا تشدد أو قلق مفرط أو طغيان عاطفي. قد يبدو الأشخاص غير المتأقلمين بخير ما دام لا يزعجهم شيء، لكنهم سيتصرفون بمستويات مختلفة من الإحباط والعجز عند مواجهة الفقد أو المصاعب. سوف يلومون أنفسهم أو يلومون الآخرين. تعتمد تأقلمية الشخص إلى حد كبير على درجة التمايز والتأقلمية التي تمتعت بها الأجيال السابقة في عائلته، وأيضا على الضغوط الخارجية التي قد تكون أثرت في الأسرة. كان الكساد الكبير على سبيل المثال وقتا عصيبا لملايين الأشخاص، وقد مكن التاريخ متعدد الأجيال لعائلات معينة بعض الأسر من التكيف والتأقلم، في حين تعرضت أسر أخرى واجهت الندرة الاقتصادية نفسها للدمار النفسي. كتب دكتور مايكل كير: العائلات والأشخاص الذين يتمتعون بقدرة عالية على التأقلم يعانون في المتوسط عدداً أقل من الأمراض الجسدية، وتميل الأمراض التي تصيبهم إلى أن تكون خفيفة إلى معتدلة في شدتها. نظراً إلى أن أحد المتغيرات المهمة في تطور المرض الجسدي هو درجة التأقلمية لدى الفرد، وبما أن درجة التأقلمية تتحدد من خلال العملية العاطفية متعددة الأجيال، فإن المرض الجسدي مثله كمثل المرض العاطفي هو أحد أعراض عملية العلاقة التي تتجاوز حدود الفرد. المريض، بعبارة أخرى، المرض الجسدي هو اضطراب في النظام العاطفي للأسرة الذي يشمل الأجيال الحالية والماضية. الأطفال الذين يصبحون رعاة لآبائهم يتجهزون لحياة كاملة من الكبت، وهذه الأدوار التي يكلف بها الأطفال لها علاقة باحتياجات الطفولة التي لم تلبى لدى الأبوين، وهكذا على مر الأجيال. أشار باحثون في جامعة ماجيل إلى أنه لا يستلزم الأمر ضرب الأطفال ليصبحوا في خطر. إن التعايش غير السليم بين الأبوين والطفل هو مصدر أغلب الأمراض. تؤدي استجابات الطفل التأقلمية المعتادة لنظام الأسرة إلى ظهور السمات التي تقترن مع مرور الوقت بشخصيته. لقد ذكرنا أن الشخصية لا تسبب المرض، الضغط النفسي هو ما يسببه. فلئن كنا نتحدث عن شخصية معرضة للمرض، فذلك لا يعني إلا أن سمات معينة، لا سيما قمع الغضب، تزيد من مقدار الضغط النفسي في حياة الفرد،
وهنا نرى أن مفاهيم مثل الشخصية الروماتيزمية أو الشخصية السرطانية مضللة لسبب آخر، إنها تفترض أن الفرد هو كيان منفصل ولا تعترف بأنه موجود ويتشكل في نظام عائلي متعدد الأجيال. كما يقترح دكتور كير: حري بنا أن نفكر مثلا في الوضع السرطاني بدلا من الشخصية السرطانية. وعلى الرغم من أن مفهوم الشخصية السرطانية يحمل شيئا من الصحة، فهو قائم على نظريات الفردانية في أسلوب الحياة البشرية. أما مفهوم الوضع السرطاني فيعتمد على نظرية الأنظمة في أسلوب الحياة البشرية. في النظام الأسري ينتظم الأسلوب الذي يحيا به كل إنسان ويتأثر بالطريقة التي يحيا بها الآخر. وإذا كان الأفراد جزءًا من نظام أسري متعدد الأجيال، فإن العائلات والأفراد هم أيضاً أجزاء من كل أكبر بكثير. الثقافة والمجتمع الذي يعيشون فيه لا يمكن عزل الأسلوب الذي يحيا به البشر عن الإطار الاجتماعي الأكبر أكثر مما يمكن عزل نحلة عن الخلية. ومن ثم لا يكفي التوقف عند نظام الأسرة وكأنه المحدد لصحة أفرادها بغض النظر عن القوى الاجتماعية والاقتصادية والثقافية التي تحرك الحياة الأسرية. السرطان وأمراض المناعة الذاتية بمختلف أنواعها تعتبر إلى حد كبير أمراض حضارة، في حين أن المجتمع الصناعي المنظم وفق النموذج الرأسمالي قد حل العديد من المشكلات للعديد من أعضائه، مثل الإسكان والإمداد الغذائي والصرف الصحي. فقد خلق أيضاً ضغوطاً جديدة متعددة حتى لمن لا يحتاجون إلى الكفاح من أجل أساسيات الوجود. لقد انتهينا إلى اعتبار هذه الضغوط أمراً مفروغاً منه كعواقب حتمية للحياة البشرية، كما لو أن الحياة البشرية موجودة في شكل مجرد منفصل عن البشر الذي يعيشونها. عندما ننظر إلى الناس الذين لم يشهدوا الحضارة المدنية إلا مؤخراً، سنرى بوضوح أكبر أن منافع التقدم تفرض تكاليف خفية فيما يتعلق بالتوازن النفسي، ناهيك بالرضا العاطفي والروحي. كتب هانز سيلي يقول: يبدو أن الضغط الناتج عن التحضر لدى سكان الزولو قد زاد من معدلات ارتفاع ضغط الدم، مما يجعل الناس عرضة للنوبات القلبية. وقد لوحظ التهاب القولون التقرحي في العرب والبدو الرحل الآخرين بعد الاستيطان في مدينة الكويت، ويفترض كذلك أنه من تبعات التحضر. كان التأثير الرئيسي للاتجاهات الحديثة على الأسرة في ظل النظام الاجتماعي والاقتصادي السائد، والذي تسارع بسبب الدافع الراهن باتجاه العولمة، هو تقويض بنية الأسرة وتمزيق الروابط التي كانت توفر للإنسان إحساسًا بالغاية والانتماء. صار الأطفال يقضون فترات تحت رعاية البالغين أقل من أي وقت مضى في مسار التطور البشري، استبدلت بالروابط التي كانت متأصلة في الماضي في الأسرة الموسعة والقرية والمجتمع والحي، مؤسسات مثل الحضانة والمدرسة، حيث يكون الأطفال أقرب إلى أقرانهم منهم، إلى آباء أو مقدمي رعاية يعول عليهم. حتى الأسرة بمفهومها الضيق، والتي يفترض أنها الوحدة الأساسية لبنية المجتمع، تتعرض لضغط لا يطاق. في العديد من العائلات الآن يتعين على كلا الوالدين العمل لتأمين الضروريات الأساسية التي كان يمكن لراتب واحد أن يؤمنها قبل بضعة عقود. كتب صاحب البصيرة هانز سيلي يقول: إن فصل الرضع عن أمهاتهم وجميع أنواع الترحيل الأخرى التي تندر معها فرص التواصل بين الأشخاص هي أشكال شائعة جدا للحرمان الحسي، وقد تصبح عوامل رئيسية في المرض. في كتابه أيام الثلاثاء مع موري، أفاد ميتش ألبوم بأن موري شوارتز أستاذه السابق المصاب
بالتصلب الجانبي الضموري كان عازمًا على إثبات أن كلمة محتضر ليست مرادفة لكلمة عديم الفائدة، ويتبادر إلى الذهن فورًا السؤال: ترى لما قد يحتاج امرئ إلى إثبات ذلك؟ لا يوجد إنسان عديم الفائدة، سواء كان رضيعًا لا حول له ولا قوة، أو مريضًا عاجزًا، أو بالغًا يحتضر. بيدي أن الهدف ليس إثبات أن بوسع المحتضرين أن يكونوا ذوى فائدة، وإنما رفض المفهوم الزائف القائل بأن على الناس أن يكونوا مفيدين كي يحظوا بالتقدير. تعلم موري في سن مبكرة أن قيمته تعتمد على قدرته على تلبية احتياجات الآخرين. هذه الرسالة نفسها التي انغرزت في قلوب العديد من الناس في وقت مبكر من حياتهم تعززها بشدة الأخلاقيات السائدة في مجتمعنا. في كثير من الأحيان يشعر الناس بأنهم لا يحظون بالتقدير إلا من أجل مساهماتهم النفعية، وأن الاستغناء عنهم يغدو سهلا إن هم فقدوا قيمتهم الاقتصادية. إن الفصل بين العقل والجسد الذي تقوم عليه الممارسة الطبية هو أيضا الإيديولوجية السائدة في ثقافتنا. قلما نفكر في التركيبات والممارسات الاجتماعية الاقتصادية كمحددات للمرض أو السلامة، تلك ليست في العادة جزءا من المعادلة، ومع ذلك فإن البيانات العلمية لا جدال فيها. العلاقات الاجتماعية الاقتصادية لها تأثير عميق على الصحة. على سبيل المثال، على الرغم من أن وسائل الإعلام والمهن الطبية المستوحاة من البحوث الصيدلانية تروج بلا كلل لفكرة أن ارتفاع الكوليسترول هو عامل الخطر الأكبر للإصابة بأمراض القلب بعد ارتفاع ضغط الدم والتدخين، فإن الأدلة تقول إن ضغط العمل أهم من كل عوامل الخطر الأخرى مجتمعة، ناهيك بأن الضغط النفسي بشكل عام وضغط العمل بشكل خاص يساهمان بشكل كبير في ارتفاع ضغط الدم وارتفاع مستويات الكوليسترول في الدم. ومن الواضح أن تأثير العلاقات الاقتصادية في الصحة يرجع إلى أن الأشخاص ذوي الدخل المرتفع أكثر قدرة على تحمل تكاليف وجبات صحية وظروف معيشية وعمل صحية وأنشطة تقلل من الضغط النفسي. في الآونة الأخيرة نشر دينيس رافائيل الأستاذ المشارك في كلية السياسة الصحية والإدارة في جامعة يورك بتورونتو دراسة عن التأثيرات المجتمعية في أمراض القلب في كندا والبلاد الأخرى، وقد خلص إلى أن من أهم ظروف الحياة التي تحدد ما إذا كان الأفراد سيظلون بصحة جيدة أو يمرضون هو دخلهم. بالإضافة إلى ذلك قد تتأثر الصحة العامة لمجتمع أمريكا الشمالية بتوزيع الدخل بين أعضائه أكثر مما تتأثر بالثروة الإجمالية للمجتمع. وجدت العديد من الدراسات أن الظروف الاجتماعية الاقتصادية وليس عوامل الخطر المتعلقة بالصحة ونمط الحياة هي السبب الرئيسي لأمراض القلب والأوعية الدموية، وأن الظروف في بواكير الحياة مهمة بشكل خاص. أما عنصر السيطرة فهو الجانب الأقل وضوحًا، وإن كان لا يقل أهمية عن الحالة الاجتماعية والوظيفية كعوامل محددة للصحة، نظراً إلى أن الضغط النفسي يتفاقم كلما تضاءل إحساس السيطرة، فإن الأشخاص الذين يمارسون سيطرة أكبر على عملهم وحياتهم يتمتعون بصحة أفضل. أثبتت دراسة ويتهول البريطانية هذا المبدأ، حيث أظهرت أن موظفي الخدمة المدنية من الدرجة الثانية كانوا أكثر عرضة للإصابة بأمراض القلب مقارنة برؤسائهم على الرغم من الدخل الذي يكاد يكون متماثلا. عندما نسلم بالنموذج متعدد الأجيال للسلوك والمرض، ونسلم أيضا بالتأثيرات الاجتماعية التي تشكل الأسرة والحياة البشرية،
سنتخلى عن موقف اللوم غير المفيد وغير العلمي. إن نبذ اللوم يمنحنا حرية المضي نحو التحمل الضروري للمسؤولية، وهي المسألة التي سنتطرق إليها عندما نتناول موضوع الشفاء في الفصول الأخيرة.